Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوا إن كانوا مؤمنين ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله ذلك الخزي العظيم ذلك الخزي العظيم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Mari kita sama-sama